بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق علي المرتضى ارزقني رزقا طيبا واسعا. اللهم اجعل دعائي بحق وليك علي سببا لفتح أبواب الرزق. يا علي يا مشكل المشكلات نجني من ضيق المعيشة. اللهم بارك لي في مالي وعمالي كما باركت لأوليائك الصالحين. يا رزاق بحق علي اكفني هم الرزق. اللهم وسع لي أبواب الرزق وابعد عني الفقر والضيق. يا علي يا وكيل الفقراء أغنني بفضلك وكرمك. اللهم اجعل سعي في التجارة مصحوبا في البركة. يا علي بقوتك ارفع عني عقبات الرزق. اللهم ارزقني مالا نافعا وقلبا شاكرا. يا علي يا باب المدينة افتح لي أبواب الخير. اللهم سخر لي الأرض ما فيها لرزقي. يا علي اجعل لي نصيبا في كل نعمة تنزلها. اللهم اجعل لي ممن تسوق إليه الرزق السوقا. يا علي بودك ارفع عني أثقال الحاجة. اللهم اغنني عن كل ما يبعدني عن طاعتك. يا علي يا نور الهدى أنر طريق رزقي. اللهم بارك في كل درهم أملكه. يا علي اجعل في عملي النجاح والنماء. اللهم افتح لي أبواب المعاملات بالحل والطهر. يا علي اجعلني محميا من كيد الحاسدين. اللهم يسر لي سبل الرزق كما تيسر لطيور السماء. يا علي بحكمتك أزل عني سوء القدر في معيشتي. اللهم اجعل رزقي كالماء يجري دوما. يا علي ارزقني التوفيق في التجارة والمسعى. اللهم اجعل أرزاقنا دائمة ونعمنا متنصلة. يا علي يا كريم اكرمني برزق يغنيني. اللهم نقني من الديون والضيق والهم. يا علي بحمدك اجعل في رزقي نماء وسرورا. اللهم وسع علي في كل جانب من معيشتي. يا علي يا ناصر الضعفاء أعني على سبل الرزق. اللهم اجعلني مفتوح الباب للبركة. يا علي اجعل أعمالي سببا للسعادة والغنى. اللهم أزل عني كل مانع لرزقي. يا علي أنقذني من عسر المعاش. اللهم بارك في زرعي وتجارتي ومهنتي. يا علي اجعلني مرضيا في كل مسعى أسعاه. اللهم أعني على تطهير مالي من الريبة. يا علي بسبحانك أزل عني غم الفقر. اللهم جمل حياتي بسعة الرزق. يا علي اجعل نيتي في العمل خالصة فتبارك فيها. اللهم أنزل علي من خزائنك الغير منقوصة. يا علي يا نور اليقين نور سبل رزقي. اللهم اجعلني ممن يرزق الناس من فضلك. يا علي واجرني من ضيق الحال وسوء البال. اللهم أغدق علي خيرات السماء والأرض. يا علي اجعل رزقي حلالا طيبا مباركا.
اللهم اجعلني غنيا بقناعتي ورزقك. يا علي اكفني عن الفقر واحفظني من ظل الحاجة. الصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم بمنزلة علي عندك ارزقني رزقا متصلا برحمتك يا علي. يا علي يا سيد الأولياء، أفض علي خيرات لا تنقطع. اللهم اجعل رزقي في كل صباح جديدا وفي كل مساء مزيدا. يا علي بنورك اهدني إلى مواطن البركة. اللهم ألبسني لباس الغنى والطمأنينة يا علي، واسقي في قلبي رضاك ليكون رزقي ميسرا. اللهم أجري لي فيوض فضلك كما تجري الرياح في الأرض. يا علي اجعل لي في كل باب طريقا إلى الخير. اللهم منحني نعما تغمر قلبي قبل يدي. يا علي كنز العطاء فض علي خزائن الفضل. اللهم اجعلني من الذين تسقط عنهم الحرمان. يا علي يا دليل الحياة وجهني إلى مواطن النجاح. اللهم ارفع قدري بالقناعة وأكمل علي الغنى. يا علي وأبعد عني ضعف الهمة وضياع المسعى. اللهم أحيي قلبي بالثقة في رزقك يا علي، وأسكنني ظل عنايتك في كل حاجة. اللهم اجعلني أحب العمل الصالح فيفيض به رزقي. يا علي يا مظهر العدل أصلح لي موارد معيشتي. اللهم ابعدني عن الحرمان والخسارة. يا علي اجعل في كلامي وتعاملي جاذبية الرزق. اللهم وفقني لكل سبب يؤدي إلى الثراء بالحل. يا علي اجعل نظرتك علي نظرة كرم وإحسان. اللهم أعطني قوة في المسعى ونورا في القلب. يا علي وأزل عني أسباب الفقر والضيق. اللهم أدن علي النعم وأزدني من فضلك العظيم. يا علي يا باحث الرزاقين اجعلني مرزوقا برضاك. اللهم زين عيشي بالراحة والطمأنينة. يا علي اجعلني في سلطان الغنى ونور القناعة. اللهم اسقني من ماء البركة والخير. يا علي برفعتك أزل كل عائق عن مساعي. اللهم ألهمني طريق النجاح في مطالب الرزق. يا علي ادخل على نفسي السرور بسعة العطاء. اللهم اجعلني مستقيما في كل تصرف مالي. يا علي أنعم علي بنور الفهم في كسبي وتجارتي. اللهم أعطني بركة في الوقت والعمل. يا علي اجعلني مغمورا بالفضل والسعادة. اللهم احسن عاقبتي في معيشتي وذريتي. يا علي اجعلني لا أحتاج إلى أحد سواك. اللهم أثرني بالعلم والحكمة والبركة. يا علي اجعل كل جهدي مصدر رزق ونجاح. اللهم أطفئ نيران الفقر من بيتي وقلبي. يا علي أكرمني بعطائي يديد فرحي. اللهم اجعل كلماتي سببا للتوفيق في معاشي. يا علي وسع في صدورنا لتستوعب نعمة الرزق. اللهم أظهر علي سترك في الخير والوفاء. يا علي وازل عني وهون المال وتقليب الحال.
اللهم اجعل رزقي مقسوما في القدر بالزيادة يا علي، وأعني على شكر كل نعمة تنعم بها علي. الصلاة والسلام على محمد وآله الأطهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وليك علي المرتضى اشف مرضاي وارزقني شفاء تاما يا رب. اجعل لي في كل داء دواء وفي كل ضيق فرجا بحق علي وليك. اللهم اغنني من فضلك وارزقني من بركاتك بواسطة امير المؤمنين يا من بيده الملك والغنى. وسع علي في رزقي ببركة علي وآله. اللهم أزل الكروبات عني كما أزلتها عن أوليائك الصالحين يا علي يا مفزع المضطرين كل في كل شدة وعسر ناصرا. اللهم أصلح لي تجارتي وبارك لي في مكاسبي واحفظها من الزوال يا كريم. اجعل رزقي رغدا ودخولي في أبواب نعمتك دائما. اللهم بحق علي اكشف عني البلاء وارفع عني الداء والشقاء يا رب العزة. اجعلني من المرزوقين والمعافين في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل لي في كل خطوة نما وفي كل سعي رزقا وفي كل يوم بركة يا علي يا نور المؤمنين. أنر قلبي بنورك واشف صدري من الهم والغم. اللهم اجعل نصيبي من دنياي سعادة ومن آخرتي فوزا بشفاعة علي يا رب العرش العظيم. أجرني من الضيق والفقر والمرض بحق علي الكرار. اللهم فتحت لعبادك أبواب الرزق فافتح لي أبواب التوفيق والغنى يا علي يا كاشف الكروب. اكشف كل غم ومرض عني وعن أهلي. اللهم اجعلني ممن تديم عليهم العافية والرزق الواسعة يا معطي الخيرات. أعطني ما يسر قلبي ويطهر جسدي من الأسقام. اللهم ألبسني ثوب الصحة والعافية واجعلني من أهل الثراء والرزق يا علي يا سبب النجاح. واسع لي أبواب التجارة وارزقني ربحا مباركا. اللهم اجعلني في كنف واحفظني من كل داء وسوء بحق عليك يا من بيده مقاليد السماوات والأرض. زدني عنا وصحة ونورا. اللهم بارك لي في عمري وأيامي وارزقني بركة الأولياء يا علي. واسل عني الحزن وافتح لي طرق المسرة والرزق والشفاء. اللهم اجعل لي في كل مرض شفاء وفي كل دين قضاء يا رب ببركة علي. اجعلني من المتوكلين المعتنين. اللهم لا تجعل في جسدي سقما ولا في رزقي نقصانا ولا في قلبي هما يا علي يا باب الحكمة. علمني كيف أكون في نعمتك شاكرا. اللهم وهب لي رزقا لا ينقطع وصحة لا تضمحل وسرورا لا ينتهي يا مولاي علي. كل شفيعا عند ربي لرزق وعافية وسعادة. اللهم اجعلني من المتقين الذين تفيض عليهم من فضلك وعطائك يا علي يا ناصر المستضعفين. أعني على دنياي وذرتي وصحتي. اللهم اجعلني في ظل رحمتك ونور ولايتك أبدا يا رب بحق علي. اجعلني ممن تكفي هموم الدنيا والمرض.
اللهم اجعلني أهلا للنعمة والصحة ورزق الحلال يا علي. يا مفزع الفقراء اغنني بفضلك واشفني بنورك. اللهم اجعل كل سعي لي موفقا وكل طريق لي مبرورا يا مولاي. بارك لي في أهلي وولدي ومالي وزدني من رزقك الواسع. اللهم اجعلني في سترك واحفظني من الفقر والسقم يا علي. يا كريم الوعد أكرمني برزق لا يحصى ونور لا يطفى. اللهم اجعل قلبي طاهرا وبدني سالما ورزقي حلالا يا رب. ببركة علي أنزل علي ببركات السماء وخيرات الأرض. اللهم نقني من الأوجاع والآفات وارزقني قوة الإيمان والبدن يا علي. يا دافع البلاء ادفع عني كل ضر وسقم وضيق. اللهم اختم لي بالخير والغنى والعافية بشفاعة علي وآله يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين اجعلني من المرزوقين المشفوعين في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعلني في ولاة سعيدا مرزوقا معافى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق علي المرتضى ارزقني رزقا طيبا واسعا. اللهم اجعل دعائي بحق وليك علي سببا لفتح أبواب الرزق. يا علي يا مشكل المشكلات نجني من ضيق المعيشة. اللهم بارك لي في مالي وعمالي كما باركت لأوليائك الصالحين. يا رزاق بحق علي اكفني هم الرزق. اللهم وسع لي أبواب الرزق وابعد عني الفقر والضيق. يا علي يا وكيل الفقراء أغنني بفضلك وكرمك. اللهم اجعل سعي في التجارة مصحوبا في البركة يا علي. بقوتك ارفع عني عقبات الرزق. اللهم ارزقني مالا نافعا وقلبا شاكرا. يا علي يا باب المدينة افتح لي أبواب الخير. اللهم سخر لي الأرض وما فيها لرزقي يا علي. اجعل لي نصيبا في كل نعمة تنزلها. اللهم اجعلني ممن تسوق إليه الرزق السوقا. يا علي بودك ارفع عني أثقال الحاجة. اللهم اغنني عن كل ما يبعدني عن طاعتك يا علي يا نور الهدى. أنر طريق رزقي. اللهم بارك في كل درهم أملكه يا علي. اجعل في عملي النجاح والنماء. اللهم افتح لي أبواب المعاملات بالحل والطهر يا علي. اجعلني محميا من كيد الحاسدين. اللهم يسر لي سبل الرزق كما تيسر لطيور السماء يا علي. بحكمتك أزل عني سوء القدر في معيشتي. اللهم اجعل رزقي كالماء يجري دوما يا علي. يرزقني التوفيق في التجارة والمسعى. اللهم اجعل أرزاقنا دائمة ونعمنا متصلة يا علي. يا كريم اكرمني برزق يغنيني. اللهم نقني من الديون والضيق والهم يا علي. بحمدك اجعل في رزقي نماء وسرورا. اللهم وسع علي في كل
جانب من معيشتي يا علي يا ناصر الضعفاء أعني على سبل الرزق اللهم اجعل لي مفتوح الباب للبركة يا علي اجعل أعمالي سببا للسعادة والغنى اللهم أزل عني كل مانع لرزقي يا علي أنقذني من عسر المعاش اللهم بارك في زرعي وتجارتي ومهنتي يا علي اجعلني مرضيا في كل مسعى أسعاه اللهم أعني على تطهير مالي من الريبة يا علي بسبحانك أزل عني غم الفقر اللهم جمل حياتي بسعة الرزق يا علي اجعل نيتي في العمل خالصة فتبارك فيها اللهم أنزل علي من خزائنك الغير منقوصة يا علي يا نور اليقين نور سبل رزقي اللهم اجعلني ممن يرزق الناس من فضلك يا علي واجرني من ضيق الحال وسوء البال اللهم أغدق علي خيرات السماء والأرض يا علي اجعل رزقي حلالا طيبا مباركا اللهم اجعلني غنيا بقناعتي ورزقك يا علي اكفني عن الفقر واحفظني من ظل الحاجة الصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين اللهم بمنزلة علي عندك ارزقني رزقا متصلا برحمتك يا علي يا علي يا سيد الأولياء أفض علي خيرات لا تنقطع اللهم اجعل رزقي في كل صباح جديدا وفي كل مساء مزيدا يا علي بنورك اهدني إلى مواطن البركة اللهم ألبسني لباس الغنى والطمأنينة يا علي واسقي في قلبي رضاك ليكون رزقي ميسرا اللهم أجري لي فيوض فضلك كما تجري الرياح في الأرض يا علي اجعل لي في كل باب طريقا إلى الخير اللهم منحني نعما تغمر قلبي قبل يدي يا علي كنز العطاء فوق علي خزائن الفضل اللهم اجعلني من الذين تسقط عنهم الحرمان يا علي يا دليل الحيار وجهني إلى مواطن النجاح اللهم ارفع قدري بالقناعة وأكمل علي الغنى يا علي وأبعد عني ضعف الهمة وضياع المسعى اللهم أحيي قلبي بالثقة في رزقك يا علي وأسكنني ظل عنايتك في كل حاجة اللهم اجعلني أحب العمل الصالح فيفيض به رزقي يا علي يا مظهر العدل أصلح لي موارد معيشتي اللهم ابعدني عن الحرمان والخسارة يا علي اجعل في كلامي وتعاملي جاذبية الرزق اللهم وفقني لكل سبب يؤدي إلى الثراء بالحل يا علي اجعل نظرتك علي نظرة كرم وإحسان اللهم أعطني قوة في المسعى ونورا في القلب يا علي وأزل عني أسباب الفقر والضيق اللهم أدن علي النعم وأزدني من فضلك العظيم يا علي يا باحث الرزاق
الشياطين اجعلني مرزوقا برضاك. اللهم زين عيشي بالراحة والطمأنينة. يا علي اجعلني في سلطان الغنى ونور القناعة. اللهم اسقني من ماء البركة والخير. يا علي برفعتك أزل كل عائق عن مساعي. اللهم ألهمني طريق النجاح في مطالب الرزق. يا علي ادخل على نفسي السرور بسعة العطاء. اللهم اجعلني مستقيما في كل تصرف مالي. يا علي أنعم علي بنور الفهم في كسبي وتجارتي. اللهم أعطني بركة في الوقت والعمل. يا علي اجعلني مغمورا بالفضل والسعادة. اللهم احسن عاقبتي في معيشتي وذريتي. يا علي اجعلني لا أحتاج إلى أحد سواك. اللهم أثرني بالعلم والحكمة والبركة. يا علي اجعل كل جهدي مصدر رزق ونجاح. اللهم أطفئ نيران الفقر من بيتي وقلبي. يا علي أكرمني بعطائي يزيد فرحي. اللهم اجعل كلماتي سببا للتوفيق في معاشي. يا علي وسع في صدورنا لتستوعب نعمة الرزق. اللهم أظهر علي سترك في الخير والوفاء. يا علي وازل عني وهون المال وتقليب الحال. اللهم اجعل رزقي مقسوما في القدر بالزيادة. يا علي وعني على شكر كل نعمة تنعم بها علي. الصلاة والسلام على محمد وآله الأطهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وليك علي المرتضى اشف مرضاي وارزقني شفاء تاما. يا رب اجعل لي في كل داء دواء وفي كل ضيق فرجا بحق علي وليك. اللهم اغنني من فضلك وارزقني من بركاتك بواسطة امير المؤمنين يا من بيده الملك والغنى. وسع علي في رزقي ببركة علي وآله. اللهم أزل الكروبات عني كما أزلتها عن أوليائك الصالحين. يا علي يا مفزع المضطرين كل في كل شدة وعسر ناصرا. اللهم أصلح لي تجارتي وبارك لي في مكاسبي واحفظها من الزوال. يا كريم اجعل رزقي رغدا ودخولي في أبواب نعمتك دائما. اللهم بحق علي اكشف عني البلاء وارفع عني الداء والشقاء. يا رب العزة اجعلني من المرزوقين والمعافين في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل لي في كل خطوة نما وفي كل سعي رزقا وفي كل يوم بركة. يا علي يا نور المؤمنين أنر قلبي بنورك واشف صدري من الهم والغم. اللهم اجعل نصيبي من دنياي سعادة ومن آخرتي فوزا بشفاعة علي. يا رب العرش العظيم أجرني من الضيق والفقر والمرض بحق علي الكرار. اللهم فتحت لعبادك أبواب الرزق فافتح لي أبواب التوفيق والغنى. يا علي يا كاشف الكروب اكشف كل غم ومرض عني وعن أهلي. اللهم اجعلني ممن تديم عليهم العافية والرزق الواسعة. يا معطي الخيرات أعطني ما يسر قلبي ويطهر جسدي من الأسقام. اللهم ألبسني ثوب الصحة والعافية واجعلني من أهل الثراء والرزق. يا علي يا سبب النجاح واسع لي
أبواب التجارة وارزقني ربحا مباركا. اللهم اجعلني في كنف واحفظني من كل داء وسوء بحق وليك يا من بيده مقاليد السماوات والأرض. زدني عنا وصحة ونورا. اللهم بارك لي في عمري وأيامي وارزقني بركة الأولياء يا علي. واسل عني الحسن وافتح لي طرق المسرة والرزق والشفاء. اللهم اجعل لي في كل مرض شفاء وفي كل دين قضاء يا رب ببركة علي. اجعلني من المتوكلين المعتنين. اللهم لا تجعل في جسدي سقما ولا في رزقي نقصانا ولا في قلبي هما يا علي يا باب الحكمة. علمني كيف أكون في نعمتك شاكرا. اللهم وهب لي رزقا لا ينقطع وصحة لا تضمحل وسرورا لا ينتهي يا مولاي علي. كل شفيعا عند ربي لرزق وعافية وسعادة. اللهم اجعلني من المتقين الذين تفيض عليهم من فضلك وعطائك يا علي يا ناصر المستضعفين. أعني على دنياي وذرتي وصحتي. اللهم اجعلني في ظل رحمتك ونور ولايتك أبدا يا رب بحق علي. اجعلني ممن تكفيهم الدنيا والمرض. اللهم اجعلني أهلا للنعمة والصحة ورزق الحلال يا علي يا مفزع الفقراء. اغنني بفضلك واشفني بنورك. اللهم اجعل كل سعي لي موفقا وكل طريق لي مبرورا يا مولاي. بارك لي في أهلي وولدي ومالي وزدني من رزقك الواسع. اللهم اجعلني في سترك واحفظني من الفقر والسقم يا علي يا كريم الوعد. أكرمني برزق لا يحصى ونور لا يطفى. اللهم اجعل قلبي طاهرا وبدني سالما ورزقي حلالا يا رب ببركة علي. أنزل علي ببركات السماء وخيرات الأرض. اللهم نقني من الأوجاع والآفات وارزقني قوة الإيمان والبدن يا علي يا دافع البلاء. ادفع عني كل ضر وسقم وضيق. اللهم اختم لي بالخير والغنى والعافية بشفاعة علي وآله يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين اجعلني من المرزوقين المشفوعين في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعلني في ولاة سعيدا مرزوقا معافى.